هاد المرة جينا لاغرب سوق في المغرب اللي هو سوق الظلام ديال جرف الملحة في نواحي ديال الغرب. هاد السوق معروف عند الكسابه والفراقشيه ديال البهايم واغلبيه البقر والعجوله، اللي معروف تيعمر نهار الاثنين من كل اسبوع. فهاد السوق معروف من هادي زمان، اكثر من 100 سنة تقريبا. تيتباع كلشي هنا، ولكن السر علاش معروف هو الجودة ديال المواشي اللي تتباع فيه، واللي تيبداو يبيعوا فيها الناس قبل الفجر، ما تيجي الصباح حتى يكون مول المليح باع وراح. تقريبا هاد البقوره والعجوله اكثر من 100 مليون ولا 200 مليون تتكون ما بين السلعة وحتى فلوس عند الكسابه والشناقه، يعني ميزانية تتكون في ديك الوقيته. فهذه هي الميزة ديال هاد السوق، الا فاتك الفجر سالات ساعتك. فانا عجبني الحال، اول مرة غنعرفو. واحد العم ديالي هو اللي داني معاه باش يبيع واحد العجل، ومن تما تعرفت على هاد السوق اللي الخير فيه موجود ومدفق. من تسالي ضروري ما تضرب الشوا باللحم جديد ديال داكشي اللي كان تيتباع في هاد الليل. البلية ديال السوق صعيبة ولازم بنادم ترسخلو في الدم ديالو.